الناس المحترمين دول يوم الجمعة لبسوا وتشيكوا وبقوا على سنجة 10 وقالوا لأقصارهم عندنا هوا الساعة 11. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم في فيديو جديد هنتكلم فيه عن سكريبت قناة نادي الزمالك المعتاد دائما. زي ما قلت في أول الفيديو، الناس المحترمين دول يوم الجمعة لبسوا وتشيكوا وبقوا على سنجة 10 وقالوا لأقصارهم عندنا هوا الساعة 11. وقبل ما نقول أي حاجة تعالوا معانا نصلي على حبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، فاللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الناس المحترمين دول يوم الجمعة ركبت عربياتها بعد ما لبسوا وتشيكوا وقالوا لأقصارهم إن إحنا عندنا هوا الساعة 11 وراحوا على مدينة الإنتاج الإعلامي. والأستاذ خالد لطيف أدار الاستوديو بمهارة فائقة. في حلقة نارية بدأت المقدمة كالمعتاد في إنجازات مستشار مرتضى منصور، ودور سيادة المستشار في الإنجازات اللي تمت في نادي الزمالك حديثا. يعني دوره إيه في إنجازات مستشار مرتضى منصور وعن أخلاق وقيم ومبادئ مستشار مرتضى منصور. ده أول حاجة بيقولوها واحد واحد كده وبالدور، كل واحد فيهم بيتكلم بالترتيب كده عن براعة وخبرة وحنكة مستشار مرتضى منصور بالأمر. وكل واحد طبعا ما بينساش يبدع في أخلاق مرتضى منصور ويشكر في اخلاق مرتضى منصور. وبعد كده كل واحد فيهم بيتكلم عن عقبات نادي الزمالك اللي بتقابل نادي الزمالك وازاي مستشار مرتضى منصور بيتعامل معاها بحنكه وبراعه وخبره السنين. ازاي بيتعامل معاه وقالوا يشكروا فيه كده يعني ايه. ولازم طبعا يتكلموا وهم بيشكرهم في اخلاق مرتضى منصور وعبقريته وحنكته وكل حاجه حلوه فيه. بعد كده بيتفرجوا عن تقرير انجازات مستشار مرتضى منصور في النادي. وبعد التقرير كل واحد فيهم كده بالترتيب بيعلق عليه، وهو بيعلق عليه لازم يشكر مستشار مرتضى منصور في الاول، وبعد كده يذكر براءته وحنكته في تعامله مع الامور واخلاقه العاليه جدا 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 لازم يشكر فيها طبعا. بعد ما يعلق على التقرير طبعا لازم كل واحد فيهم يعلق عن التقرير وعن براعه وخبره وحنكه مستشار مرتضى منصور. بعد كده يتفرجوا على لقاء مطول للمستشار على اجزاء متقاطعه، كل جزء بيجي يتكلم فيه مستشار مرتضى منصور، وبعد ما يخلص الجزء ده يروح واحد واحد فيهم كده يعلق على الجزء. وهو بيعلق على الجزء لازم يشكر المستشار مرتضى منصور ويذكر كفاءته وحنكته وخبرته وازاي بيتعامل مع الامور وعلى العقبات اللي بتقابل نادي الزمالك وازاي وازاي وازاي. بعد كده بتفرجوا على لقاء مفتوح مع المستشار بيتم اذاعته على اجزاء، يعني اجزاء، وكل جزء بيعلق عليه كل ضيف وهو بيعلق عليه برضه بيذكر براعة وحنكة وخبرة وأخلاق مستشار مرتضى منصور وخبرة. بعد كده المستشار بنفسه بيعمل لهم مداخلة على القناة بتاعت ساعة أو ساعة ونص، محدش فيها بينطق ولا يفتح بقه، هم عليهم يسمعوا بس. أي حد فيها يرد عليه أو يعلق على أي كلمة بيقولها يشخط فيه، يعني زيك زي الكرسي اللي أنت قاعد عليه. وبعد ما يخلص مستشار مرتضى منصور كل واحد فيهم يعلق على الكلام اللي هو قاله ويشكر مستشار مرتضى منصور ويذكر خبرته وحنكته وبراعته وكل حاجه حلوه فيه واخلاقه قبل اي حاجه. بعد ما يخلص المكالمه بعد كده بيقوموا يروحوا وكل واحد يلم العده بتاعته ويقوم يروح هو كده تاب وعمل اللي عليه، ويروح يقول بقى لاولاده ايه رايكم فيا النهارده، عملت ايه، عجبتكم كده. يعني الشغل ده شغل اونطه يعني. وده اللي حصل يوم الجمعه. يوم الجمعه ده كل يوم تقريبا، ده كل يوم هو ده اللي بيحصل، مش يوم الجمعه بس، انا اسف، كل يوم هو ده اللي بيحصل. السلام عليكم.